تبارك الله ما شاء الله. نبداو مع هاد البرقاده والاحار التار. بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سوق السبت بمدينة سطات. الفيديو بتاريخ 19/10/2024. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، البركة كيقصص تبارك الله. ان شاء الله نشوفوا الثمن ديالو. عنده وريقه درب اللي عبد الستار، هذا ال carnet ديالو، غنشوفوا الوريقات ديالو ونشوفوا الثمن اللي عاطينو. خليكم معنا وفرجه ممتعة. شحال ما عرفت؟ 3 مليون. وريقات بيدي في الزيت. 2014. 2014، عنده 10 سنين تبارك الله. ورقة عندك؟ الوريقات ديالو. 1/3/2014. او ال pedigree ديالو بركي تبارك الله ما شاء الله. دق على السيد محمد، دق عليه، دق على السيد محمد. ها هاكا خاي الشاوية. هذيك اخويا. شنو ولا ماشي؟ كاين اخويا، الله يعطيك الصحة. dédicace رشيد صاحبي. الله يحفظك خويا شروان. الحلم. امين. انا اخويا تحياتي لك وتحية للجمهور ديالك اخويا. انا الخيول ديال التحدي، بارك عليك اخويا. دور دور. شي حاجة حموده. اخويا كاين 10000 درهم اللي كاين اللي عطاوني بها اخويا. امين. والسال 10 ملايين مع تحياتي خويا. الله يحفظك. جميعا لا اللي عطاونا اخر نقولوها. اللي كاين. لا اله الا الله محمد رسول الله. ديال الريال ديال الحلال كيبدا من الريال اخويا. سير اخويا. والشروط واللي معناه ليه ما يعطيناش 4 ريال. باقي ما قطعناش اخويا. امين. 10000 درهم اللي تيرتب بها هذه اللي عطاونا. 6 سنين عنده اخويا امين. والاصل ديالو داوي الاطلس، داوي الشيخ ماشي داوي الشيخ اسماعيل، داوي الشيخ. الله يبارك. لا تمام. طلع اخويا بلاصة، طلع سي عادل. جيد. ورانا اخو اخو. اش الشطيوه قداش حاليا ماشي فينا. صحيبي والعباس الدار عندك طيش الريال خلص البيكوب. بيعوا لي قاله ما نمشوش معك غادي الثمن ودي العود. اسمع اسمع اخويا. عطاونا 4 ملايين و20000 ريال. 4 مليون و20000 ريال تبارك الله ما شاء الله. والمليح. ايوا تبارك الله باين اخويا تبارك الله. باش كون شي راكب كي جاك اخويا. هاو مليح garantie اخويا. شنو كنسمعوا اللي كان راكب عليه. garantie اخويا. ما بالك كاين هذا حلقة لا طلع لا والو، كاين ندا، كاين ندا وكاين المليح ما شاء الله. غادي يسالوها ما يبقاوش يعطيهم الدعم وما يبقاوش لا تلطو. كاين المليح اخويا. بارك الله. اخويا لا حلقة لا والو، كاين المليح وكاين الندا. اللي قال شي حاجة المليح. والله المدير المدير. شاور. سنان واش دايرين اسماعيل؟ عندهم 8 سنين في العمر 8 ديالهم. سنين تبارك الله. والعبار حتى للدار. الناس كتشد العربون وما نمشيوش العربون، فدي معايا الثمن، الراجل مقود يدي العود الفلوس. وانتم كتسمعوا الاخوان.